يا دكتور هو انا ليه اخد علاج ضرن وانا ما عنديش ضرن؟ يا دكتور وانا عندي نقص مناعه، ازاي احمي نفسي من المرض الخطير اللي هو التضرن او الضرن؟ يا دكتور انا رحت اخد علاج بيولوجي قال لي لازم تعمل تحاليل للضرن وتاخد علاج ضرن. يا دكتور انا رحت اخد علاج مناعي فالدكتور قال لي لازم تعمل تحاليل للضرن وتاخد علاج ضرن. يا دكتور انا عايش مع واحد عنده ضرن لفتره طويله، اعمل ايه؟ تعالوا نجاوب على الاسئله ديت، ولكن تعالوا نتكلم الاول عن الضرن الكامن اللي هو موجود عند الشخص ولكن مش عامل له مرض، يعني نايم جوه جسم الشخص. الشخص عندنا عنده 3 احوال من الضرن، يا اما ما عندوش المرض ولا عنده ضرن كامل، يا اما عنده المرض، يا اما عنده الضرن الكامن، يعني الموجود عنده البكتيريا موجوده جوه جسمه ولكنها مش عامله له مرض. امتى اخاف ان الضرن الكامن ده يعمل له مشكله؟ لو انا هتعرض لمشكله تنقص لي المناعه، او هتعرض لضرن تاني زياده على الضرن الكامن ممكن ينشط لي الميكروب، او انا عندي مشكله كبيره جدا فلازم اخد لها علاج عشان خاطر كده كده هتنشط الضرن الكامن. امتى اخد علاج الضرن الكامن؟ اخد علاج الضرن الكامن في حاله من الحالات الاتيه. اول حاجه لو انا لا قدر الله عندي HIV او ايدز، سواء عملت التحاليل ولقيت عندي ضرن كامل او ما عملتش التحاليل، لازم اخد علاج الضرن الكامل سواء كنت كبير او صغير. تاني حاجه لو انا مخالط لمريض عنده ضرن رئوي نشط وخالطته لمده طويله قبل اكتشاف الضرن وقبل ما ياخد العلاج 3 شهور مثلا، وانا في بلد من البلدان المنتشر فيها الضرن زي مصر. اما لو في بلد غير منتشر فيها بعمل التحليل الاول. تالت حاجه لو انا هاخد دواء ينقص مناعتي زي الدواء البيولوجي، ومش كل الادويه البيولوجيه اللي بناخد لها علاج ضرن وقائي، يعني في الحاله دي بنفصل لكل علاج هل هياخد او لا. برضه في بعض الاحيان الناس اللي عندها نقص مناعه او هتنقل اعضاء او هتعمل نقل نخاع عظمي وهتاخد ادويه مثبطات من المناعه، لازم نعمل لهم التحاليل وياخدوا العلاج. ومرضى غسيل الكلوي ومرضى السكر العنيف، اي مرضى عندهم نقص مناعه شديده ممكن نفصل لهم ازاي ياخدوا علاج الضرن الوقائي. طب ايه هو علاج الضرن الوقائي بقى؟ علاج الضرن الوقائي فيه خيارات كتيره. اول حاجه ال NIH بناخده لمده 6 ل 9 شهور كل يوم، او ريفامبيسين ممكن ناخده لمده 4 شهور، او INH والريفامبيسين 3 شهور ل 4 شهور، او INH والريفابنتين مره اسبوعيا لمده 3 شهور. في شرط اساسي عشان ناخد علاج الضرن الوقائي ان انت ما يكونش عندك ضرن نشط اصلا، عندك المرض نفسه. لو المرض عندك لازم تاخد علاج الضرن النشط مش علاج الضرن الوقائي، عشان الضرن ده مرض خطير. اتمنى اكون وضحت يعني ايه ضرن كامن، ووضحت مين اللي بياخد له علاج، ووضحت طريقه اخذ العلاج. في الاخر لو تعرف حد عنده ضرن او هياخد علاج مناعي او عنده نقص مناعه شديد ابعت له الفيديو ده، وما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب. والسلام عليكم.